Donc le Ether Channel, c'est quoi? C'est une technique permettant l'agrégation de liens et les souvent utilisée pour augmenter la bande passante entre deux switches. D'accord? Bon. L'objectif de l'Ether Channel, c'est quoi? Bon, il a خدينا هاد la liaison هذه. Donc عندي ما بين البي سي والسويتش عندي 1000 ميجا بيت بار سكوند، وعندي ما بين البي سي والسويتش 1000 ميجا بيت بار سكوند، ولكن لا ليزون ما بين سويتش A وسويتش B فيها 100 ميجا. فهمت؟ دونك لا فيتاس ما بين بي سي A و بي سي B شحال غادي تكون ا فوتر افي؟ دونك غادي تكون نو لا فيتاس غتكون هي 100. وي غتكون هي 100. D'accord? Donc les ordinateurs sont connectés avec des interfaces 1000 mégas et le lien entre les switches seulement 100 mégas. Si l'un des ordinateurs envoie un trafic qui dépasse 100 mégas, nous aurons une congestion. Donc إلا صيفط هاد البيسي شي حاجة أكثر من 100، دونك داكشي غادي يوقف هنا. دونك لا سوليسيون شنو هي؟ كاينين جوج. كاينين جوج ديال لي سوليسيون. دونك لا سوليسيون الاولى remplacer le lien entre le commutateur avec un lien plus rapide، يعني تحيد هاد المية هادي ودير كابل ديال 1000 ميجا، دونك ما يكونش عندك مشكل. ولكن البروبليم الا كان عندك ما بين السويتش والسويتش ما عندكش لو بور ديال 1000 ميجا، ما عندكش، عندك عاد ديال 100. دونك في هاد الحاله كيبقى عندك لا سوليسيون هي الايثر تشانل. هو لوبجيكتيف ديال الكور ديال اوجوردي. دونك هو هذا كيسكون في كنبقى ندير لا غودوندونس، كندير كابل ديال 100 ونزيد ديال 100 ونزيد ديال 100 100 100 100 اتسيتيرا حتى تنوصل لهاد 1000. دونك غادي ندير 10 ديال لي كابل ديال 100. دونك الا درنا 4 ديال لي كابل ديال 100 كتولي عندك لا ليزون بحال دايره بحال هكا. شفتوها بحال 100 و100 و100، بحال كل كابل غيدوز لك 100. الكابل الفوقاني 100، الثاني 100، الثالث 100، الرابع 100. دونك بحال غتولي لا ليزون اللي كاينه عندك هنايا ديال 400 نسبة. دونك شنو ربحنا في هاد الايثر تشانل؟ شنو ربحنا؟ زدنا لا بوند باسونت، زدنا لا فيتاس. ولكن كاين واحد المشكل عاوتاني غتخلقوا لي السبانين تري اللي شفنا في لا سيونس اللي قبل. السبانين تري شنو كدير؟ فاش كتلقى اون بوكل كتبلوكي، نسبا. دونك شنو غادي دير لي سبانين تري هنايا؟ فاش غتلقى 4 ديال لي كابل غتبلوكي 3 وتخلي واحد اللي دوز. دونك غادي نرجع للبروبليم ديال 100 ميجا عاوتاني. دونك هنا تتبان الفاعليه ديال سميتو ديال الايثر تشانل. هنا فين تتبان لوتيليتي ديالو. دونك جو في اسيي دو ترافي صا. دونك عندي السويتش الاول، السويتش الثاني. دونك درنا كابل الاولاني، كابل الثاني، الكابل الثالث. Le STP une fois كديتيكتي اون بوكل كتبدا تبلوكي وكنرجع للبروبليم ديال كابل واحد، وهادو مبلوكين كاينين ولكن مبلوكين. دونك الايثر تشانل لو برينسيپ ديالو شنو هو؟ هاد لي 3 كابل هادو كنجمعهم في ان سول كابل لوجيك. دونك الاس تي بي كتولي كتشوف دوك لي 3 كابل بحال ان سول كابل. دونك فوسط من هاد الكابل هذا لهاد الكابل لوجيك دايزين منه 3 كابل فيزيك. دونك الاس تي بي شنو كيسحاب ليها؟ كيسحاب ليها راه كاين عا كابل واحد. شحال لا كاباس ماشي في بور واحد، في ايثر تشانل واحد. دونك غتولي سميتو ايثر تشانل. وكنعطيو تا هو سميه باغ اكزومبل PO01 PO01. شحال لا كاباسيتي ديال هاد الايثر تشانل؟ شحال البوند باسونت ديالو؟ هي 3 فوا لا بوند باسونت ديال شاك كابل. دونك الا كانت لا بوند باسونت ديال كل كابل فيه 100، دونك غتعطيك 3 فوا 100 ميجا بيت بار سكوند، غتكون هي 300
mégabits par seconde. واش spanning tree غادي تبلوكي ليه شي حاجه؟ دونك spanning tree il ne peut rien bloquer puisque ما بقاش تيبان لها 3 ديال لي كابل ولا كيبان لها كابل واحد. ça marche. Donc l'Ether channel شنو غدير؟ il va regrouper tous les liens physiques. هاد les liens physiques اللي كاينين هنايا غادي تجمعهم en un seul lien logique. غتجمعهم في liaison وحده. Spanning tree voit ce lien comme une seule liaison logique, donc il n'y a pas de boucle. Donc spanning tree كيولي كيبان ليه هادو كاملين مجموعين في كابل واحد. Donc ce qui fait ما غاديش تكون عندي une boucle. Ça marche. شنو غادي نربحو هنايا؟ اون جينيرال لا بوند باسونت تنزيد في لا بوند باسونت. بون هنا لي ليميتاسيون ديال لا بوند باس ديال الايثر شانل. دونك الايثر شانل هو داك لو ليان فيزيك، داك الليان الكبير اللي غادي نكريو حنايا، هذا هو الايثر شانل. دونك شحال نقدر ندير في ايثر شانل واحد؟ شحال نقدر ندير من كابل فيزيك؟ نقدر ندير 8. فوالا دونك 8 ديال لي كابل نقدر نجمعهم في ان سول كابل لوجيك. 8 ديال لي كابل فيزيك نقدر نجمعهم في ان سول كابل لوجيك. شحال نقدر نكري من ايثر شانل في السويتش؟ كل سويتش شحال نكري فيها من ايثر شانل؟ عندي الحق نكري فيها حتى 6 ديال الايثر شانل. دونك كل سويتش نكري فيه 6 ديال الايثر شانل، وكل ايثر شانل نقدر ندير فيه 8 ديال لي بور فيزيك. وي لا الايوس بون كاين دي سويتش كي سيبورت بلوس، مي لو سويتش اللي عندنا حنا في باكيت راسا ديال 2960 هاد لو سويتش هذا اللي كنا خدامين به il supporte seulement 6 ether channel. بون ا كونديسيون، شوف لا كونديسيون شنو هي؟ خاص هاد لي بور غادي يكونوا دو ميم تيب. يعني الا خدمتي بدي بور فاست ايثرنت ديال 100 خاصهم يكونوا هاد 8 كاملين يكونوا ديال 100، ماشي هذا ديال 10 وهذا ديال 100 وهذا ديال 1000. صافي. دونك خاصو يكونوا دو ميم تيب. الا كانوا فاست يكونوا فاست، كانوا جيجا يكونوا جيجا، كانوا ايثرنت يكونوا ايثرنت. ليسونسيال يكونوا دو ميم تيب. وخاصو يكونوا عندهم لو سويتش بور خاصو يكونوا اون مود ترانك. سي كلير علاش لو مود ترانك؟ حيت سيتي ليزون ما بين دو سويتش 1 و سويتش 2. قلنا لا ليزون خاصها تكون اون مود ترانك. سكي في لا كونفيغوراسيون غنشوفها من بعد، خاصك ضروري باش تكري الايثر شانل خاص تكونوا هادو اون مود ترانك. Bien, donc pour la négociation, bon, il y a deux façons باش نقدر ندير la configuration. عندي جوج ديال les méthodes. Il existe deux manières de créer une négociation de lien en forçant l'agrégation, يعني agrégation forcée, ou là en utilisant un protocole de négociation. En forçant l'agrégation, شنو كنجي كندير on وكندير on في جوج جوايع. دونك هذا هو الايثر شانل. كنجي لهاد الجهه هادي وكندير فيها اون، وكنجي لهاد الجهه كندير فيها اون. داكوغ. والايثر شانل كيتكريا. ولا عندي واحد دو بروتوكول، عندي الباك بي وعندي اللاك بي. دونك الباك بي سي بور اغريغيشن بروتوكول، واللاك بي سي لينك اغريغيشن كنترول بروتوكول. دونك هادو كيديروا لا نيغوسياسيون دي بور. دونك دابا نهضروا على الباك بي. Donc, le PAC-P, c'est le protocole de négociation propriétaire de Cisco, En choisissant ce protocole, il est possible de configurer les ports dans deux modes différents.
بون دابا رد معايا البال هنايا سيل فو بلاي باش تعرف امتى كيتكريا عندنا الاذر تشانل في الباك بي. دونك فورسي هضرنا امتى كيتكريا الاذر تشانل. دونك داكوغ فورسي يعني بزاف الاذر تشانل خصو يتكريا باش يتكريا في هاد الجهه هادي. دونك هادو كاينين دي سويتش هنايا، كاينه سويتش هنايا باش يتكريا في هاد الجهه هادي خصنا نديرو اون. حنا غنشوفو لا كوموند من بعد، في هاد الجهه خصنا نديرو اون. متفقين؟ هادي فورسي يعني ما كايناش نيغوسياسيون في هاد الجهه اون في هاد الجهه اون. دونك الاذر تشانل كيتكريا. بالنسبه للباك بي قلنا ديال سيسكو عندي فيه جوج ديال الحوايج. هاد الباك بي عندي فيه اوتو وعندي فيه ديزيريبل. عندي فيه جوج ديال لي كوموند، عندي فيه اوتو عندي ديزيريبل. امتى كتكريا ليا الاذر تشانل؟ الا درتي اوتو في هاد الجهه ودرتي ديزيريبل في هاد الجهه الاخرى، ديزيريبل راه الاذر تشانل سا مارش. درتي في هاد الجهه ديزيريبل ودرتي في هاد الجهه اوتو سا مارش. درتي في هاد الجهه ديزيريبل وفي هاد الجهه ديزيريبل، كاع هادو سا مارش. هادي سا مارش، هادي سا مارش، هادي سا مارش. حاجه وحده اللي غادي ما غدوش فيها الاذر تشانل هي فاش غدير في واحد الجهه اوتو والجهه الاخرى اوتو. دونك لا نيغوسياسيون الاذر تشانل ما كدوش. غادي نفهمكم علاش. دونك فاش كدير اوتو، الجهه الاخرى هي اللي كتحكم. دونك بحال اوتو تتكون باسيف، فهمتوا؟ باسيف يعني ماشي نشيطه، كتسنى الجهه الاخرى هي اللي كتهضر معها. ديزيريبل هي اللي اكتيف. دونك الا درتي انت اوتو وهنا درتي ديزيريبل، دونك ديزيريبل كتكومونيكا مع هادي وكيتكريا ليها. درتي في هاد الجهه ديزيريبل وفي هاد الجهه اوتو، هادي اكتيف كتكونيكتا مع الاوتو كتكريا له ليها. درتي ديزيريبل وديزيريبل بجوجهم اكتيف كيتكريا له ليها. درتي اوتو ودرتي اوتو، هادي كتسنى هادي وهادي كتسنى هادي، دونك لو ليا ما عمرو تيتكري. دونك ديما ديزيريبل هي اللي كتكونيكتا مع اوتو باش يتكريا لو ليا. دونك درتي اوتو ديزيريبل، ديزيريبل اوتو، ديزيريبل ديزيريبل، لو ليا سا باس. دونك نشوفو هادشي اللي قلنا واش هو هذاك. دونك ا نوتي كو سي نو فولون Donc, à noter que si nous ne voulons pas utiliser le protocole de négociation, le port devra être mis en mode on pour forcer. Donc, elle est déjà dans la on, c'est mode forcé. Bon, d'abord, je vous montre les messages là, avec le pack P. Si le port est en mode auto, une négociation de lien sera créée si le port en face est en mode désirable. T'afrin. Il a un auto في واحد الجهة، عندك في الجهة auto. وفي الجهه الاخرى باش دوز لا ليزون شنو خصو يكون؟ ديزيريبل. دونك سي الا كان في هاد الجهه عندك ديزيريبل، الا كنتي في هاد الجهه عندك ديزيريبل دي، في الجهه الاخرى باش دوز لا ليزون عندك جوج ديال الحوايج، سوا ديرها اوتو ولا ديرها ديزيريبل. داكشي اللي كتبنا في لو ريزومي. دونك سي لو بور est configuré en mode désirable, une agrégation sera créée à condition que le port en face soit en mode auto ou là désiré. Ça marche? Est-ce que c'est clair? Je peux me faire de la partie. Donc là c'est très simple. بغيتي في الباك بغيتي دوز la négociation، درتي auto في واحد الجهه، في الجهه الاخرى خصك ضروري ديزيريبل. درتي ديزيريبل ما عندكش مشكل، دير اوتو ولا دير ديزيريبل ما عندكش مشكل. بالنسبه دابا لاك بي، دونك ندوزو لوطخ بروتوكول اللي هو لاك بي. دونك هنا الخلاصه ديال هادشي اللي قلنا في الباك بي. دونك امتى كدوز، امتى كتكون عندك ياس هنايا. دونك هنا هادي واحد لو كوتي، هادي الكوتي الاول وهنا في الكوتي الثاني. صافي.
دونك الا درتي اون في هاد الجهه و اون في الجهه الاخرى تتكون عندك يس، يعني سا باس الاذر تشانل كيتكري. الا درتي ديزيريبل في واحد الجهه امتى غادي تكون عندك لو لين تيتكريا؟ كيتكريا الا كانت في الجهه الاخرى ديزيريبل تيكون عندك يس. درتي ديزيريبل مع اوتو لا ليزون كتكريا. شوفوا على البلايص اللي فيهم يس. درتي في واحد الجهه اوتو، في الجهه الاخرى باش تكريا لا ليزون خص يكون فيها ديزيريبل. صافي. دونك ديزيريبل كتمشي مع ديزيريبل مع اوتو، درتي اوتو كتمشي مع ديزيريبل. دونك nous allons voir par la suite la configuration. Donc les commandes de vérification de configuration هما هادو. دونك انترفاس دونك كتجمع لي زانترفاس، دونك في الغالب تنجمعهم بانترفيس رينج. كدير تشانل جروب كتعطيهم واحد لو نيميرو ديال البورت، حيت قلنا فاش تتكريي كيكون عندهم واحد لو نيميرو بورت شانل 1 باغ اكزومبل. دونك كتجمعهم في واحد الجروب وكدير مود وكدير اشنو بغيتي تعطي هنايا، واش مود اون ولا ديزيريبل ولا اوتو ايتترا. صافي. داكوغ. واخ نمشيو قبل ما نمشيو نكونفيغوريو هذا باش يبان لكم بعدا دو كوا اون بارل. دونك نمشيو نفتحو باكيت تراسر. سي با سا باكيت تراسر. Bien. Donc je vais ajouter 3 liaisons. واحد جوج ثلاثة. دونك إلا خليت هادشي يدوز، إلا دوزت كتلاحظوا أن بقات عندها ليزون وحدة اللي أكتيف. علاش ليزون وحدة اللي أكتيف؟ حيت سبانين تريم أكتيفي باغ ديفو. دونك بحال ما درنا هنايا حتى حاجة. دونك لوبجيكتيف ديال الاذر تشانل انني نجمع هاد لي كابل كاملين في كابل واحد، تولي سبانين تري تشوفوا بحال راه كابل واحد وما تبلوكيش ليه. داكوغ. بون في لا كونفيغوراسيون سي تري سامبل. دونك جو باس ديريكتومون لا كونفيغوراسيون. بون جو في conf t. دونك لي بور اللي غنجمع في الاذر تشانل هو 1 2 3. دونك غندير انترفيس رانج اف 0 1 حتى 3. اول حاجه خصني ندير سويتش بور مود ترانك حيت ليزون اونتر سويتش. دونك لا كوموند الثانيه كندير تشانل جروب، كنعطي واحد النمره وكندير لو مود. الا درتي علامه استفهام عندك لو مود اوتو ou désirable, c'est le protocole PAGP. ياك auto désirable c'est le protocole PAGP. درتي on فهاد الجهه وفهاد الجهه راه فورسي بزز منه غادي تكريا الاذر تشانل. صافي. بقات اكتيف وباسيف راه ديال لاك بي. دونك غتشوفهم دونك الاكتيف والباسيف ديال لاك بي. دونك دابا حنا نتيستيو الاوتو مع الديزيريبل. داكوغ. واخا. دونك المود الا درنا في هاد الجهه، الا درت في هاد الجهه ديزيريبل، اشنو هما لي زوبسيون اللي عندي في الجهه الاخرى؟ درت هنا ديزيريبل، فوالا. درتي اوتو مزيان، درتي ديزيريبل مزيان. الا درتي هنايا اوتو، في الجهه الاخرى خصك دير ديزيريبل. دونك هنا غندير ديزيريبل، فوالا. ندير ان، نشوف ندير شو اذر تشانل اذر تشانل
summary. فوالا دونك الا لاحظتوا فاش درت لا كوموند show other channel summary عطاني ان تكري واحد الاذر channel. شفتوا البورت channel هو P01. اش من البروتوكول باش صايبنا بروتوكول باك بي، ولا بور اللي دخلنا فيه لي بور فيزيك اللي دخلنا ليه اف 01 اف 02 اف 03. شفتوا ولكن خصنا نقراو هاد لي سامبول باش نفهموا دو كوا il s'agit. دونك شوف البورت شانل شنو فيه اس و دي، نشوفوا اس شنو المعنى ديالها. طلع للفوق هنا كاين واحد بحال نومونكلاتور اس ماجيسكول قال لي راك خدام في اللاير 2 يعني في لاكوش 2 ديال الموديل اوزي، و دي يعني داون. شنو المعنى ديال داون؟ يعني داك الاذر تشانل باقي ما خدامش حيت قادين عام من هاد الجهه، ولا لاحظتوا السبانين تري باقي فيه مشكل باقي خدام. دونك الاذر تشانل ما كيطلع يولي فونكسيونيل حتى تدير من هاد الجهه وتقادو من الجهه الاخرى. الا حطيت الكيرسور على السويتش شوفوا الفوق اول ثاني سطر، شفتوا ثاني سطر زاد عندي واحد البورت سميتو بورت شانل 1 واللينك مكتوبه فيه داون يعني ما خدامش. داكوغ دونك قلنا تو طالور كو الاذر تشانل باش يكون خدام خصنا نقادو من هاد الجهه ومن هاد الجهه حتى يطلع. دونك فاش نديرو هنايا فاش درنا شو اذر تشانل سامري طلع ليا في البورت شانل طلع ليا اس دي. دونك دي هي داون يعني ما خدامش. وإلا شفنا في الاف 01 طالع ليا اي. دونك الاي شنو هي؟ الاي هي ستاند الون هي بقى بوحدو. داكوغ يعني تيقول لي هاد الاف 01 اللي كونفيغوريتي راه كونفيغوريتيه بوحدو باقي ما كونفيغوريتيش في الجهه الاخرى. دونك جو في فيغ باغاي في لوطر كوتي. دونك غنديرو enable conf t interface range f01 حتى 3 1 jusqu'à 3 switch par mode trunk switch channel group وكنعطيو نفس الجروب لو ميم نيميرو 1 مود. دونك شنو درنا هنايا؟ درنا ديزيريبل. هنا بقات عندي سوا اوتو سوا ديزيريبل سي كوم فو فولي. دونك نديرو باغ اكزومبل اوتو ولا بون كوم فو فولي. دونك لي دو سا فا مارشي. ديزيريبل vous voyez que la liaison طفات ودابا غتبدا لا نيغوسياسيون. دونك غيبداو في المفاهمات دونك يتناقشوا دابا باش يطلعوا هاد لا ليزون. دونك غندوز الوقت. غتلاحظوا ان كلشي ولا بالخضر. علاش كلشي ولا بالخضر؟ يعني السبانين تري ما بانش ليه اون بوكل. علاش ما بانش ليه اون بوكل؟ باسكو ولا كيشوف هذا كامله اون سول ليزون. فاش غندخل دابا نشوف الاذر تشانل شنو وقع له. دونك غندير شو اذر تشانل ساموري. شوف شنو ولا عندي هنايا هنا او. نطلعوا نشوفوا او شنو المعنى ديالها. الاو هي ان يوز. ان يوز هي تستعمل دابا يعني خدام يعني فونكسيونيل. ونمشيو نشوفوا لي بور فيهم بي. نشوفوا بي شنو المعنى ديالها. بي هي ان بورت شانل يعني هاد لي بور فيزيك راهم داخلين في الاذر شانل داخلين في البورت شانل صافي. دونك انت باش تعرف البور ديالك واش خدام الاذر شانل واش خدام خاص تطلع لك هنايا او وطلع لك هنايا البي صافي. دونك باش درنا دابا لا كونفيغوراسيون درناها بالباك بي. داكور دونك باللاك بي يا با دو ديفيرونس. دونك سي لا ميم بروسيدور. دونك غادي نعاودو نديرو شيما واحده اخرى. دونك هذا درناه بالباك بي. دونك شنو درنا في لا كونفيغوراسيون؟ درنا هنايا ديزيريبل وهنا درنا في الجهه الاخرى درنا ديزيريبل. دونك غادي نعاود اون اوتر توبولوجي. ou bien غادي نكريو نديرو توبولوجي مع هادي نيت.
دونك غادي ندير كوم سا، ندير البور 4 والخمسة والستة، دونك هنا 4 والخمسة والستة وهنا الواحد وجوج، هادو غنحاول نديرهم باللاك بي ال ا سي بي. دونك اللاك بي شنو فيه تا هو جوج د الحوايج، فيه اكتيف و باسيف. دونك بالنسبة للاك بي نديروه هنايا. دونك بالنسبة للاك بي فيها جوج ديال الحوايج تاعي، فيها الاكتيف، الا درتي اكتيف في هاد الجهة هنا دير اللي بغيتي، دير باسيف ولا دير اكتيف، دير باسيف ولا دير اكتيف، لا ليزون غدوز. الا درتي باسيف في هاد الجهة، هاد الجهة خصك ضروري دير اكتيف. اشنو كنستافدو من هنا؟ يعني الباسيف مع الباسيف ما كدوش، بحال الاوتو مع الاوتو في الباك بي ما كدوش. دونك درتي اكتيف في واحد الجهه دير باسيف ولا اكتيف في الجهه الاخرى، درتي باسيف في واحد الجهه خاصك ضروري دير اكتيف في الجهه الاخرى. دونك باسيف مع باسيف ما كدوش، و اوتو مع اوتو ما كدوش. صا مارش. ونمشيو نكونفيغوريو دابا لاك بي. دونك الا كتلاحظوا السبانين تري راه خدام. دونك جو باس بور لا كونفيغوراسيون. دونك هادو درنا ليه بورت شانل، هاد لا ليزون سميناها بورت شانل واحد، هادي غادي نسميها بورت شانل جوج، بورت جوج. دونك جو في كريي بورت شانل. دونك كونف تي انترفيس الرانج اف 0 من 4 حتى 4 5 6، من 4 حتى 6. سويتش بور مود ترانك، switch port mode trunk. donc channel group، donc channel group 2 المود اختاروا اللي بغيتو. دونك نديرو اكتيف مع باسيف، ندير اكتيف في هاد الجهه وندير باسيف في هاد الجهه. دونك اكتيف دونك اكتيف ça marche. دونك درنا لو مود اكتيف. دونك في هاد الجهه هادي درتي اكتيف مزيان، درتي باسيف مزيان. دونك غنجربو باسيف. دونك جو باس لوطخ سويتش. دونك enable conf t interface range f0 1 jusqu'à 3 switch port mode trunk channel group جوج mode passif. Voilà. Donc les liaisons شعلوا بالخضر يعني البورت شانل سي بيان كريي. دونك هو تيقول لك بورت شانل 2 change state to up. دونك up يعني ولا فونكسيونيل. دونك ندير show either channel summary. دونك vous voyez bien que ولاو عندي في هاد السويتش هذا ولاو عندي جوج ديال لي either channel. البي 01 صايبتو بالباك بي، دخلت فيه الاف 01 و 2 و 3، والثاني اللي هو هذا صايبتو باللاك بي ومدخل فيه ال 4 و 5 و 6. وكتلاحظوا ان عندي هنايا بي يعني الايذر شانل خدام، وهنا عندي الاي يعني الايذر شانل خدام. دونك في الجهه الاخرى vous allez trouver la même chose. donc show either channel summary. voilà donc port 2 lac p etc. دونك هادشي اللي كاين في هاد لو كور. دونك ما فيش غون شوز. دونك لا كونفيغوراسيون خصهم ضروري يكونوا او مود ترانك. داكوغ. دونك ضروري خصني ندخل انترفيس الرانج ونديرها او مود ترانك. دونك انا بالنسبه للاك بي قلنا الباك بي ديال سيسكو، اللاك بي نون سيسكو يعني تقدر تخدم به ستان ستاندار، حتى هو تقدر تخدم به في اي ايكيبمون ماشي مشكل. دونك فيه باسيف و اكتيف. دونك باسيف بحال اوتو في الباك بي، الباسيف بحال اوتو يعني اوتو ما خداماش، باسيف ما خداماش. صافي. دونك الاكتيف كوريسبون او مود ديزيريبل. دونك الاكتيف بحال ديزيريبل في الباك بي.
دونك لي شيما ديال سميتو لي فالور بوسيبل. دونك باش تكون الايثر شانل خدامه خاص تكون عندك اكتيف ولا اكتيف باسيف. الا كانت عندك باسيف ما يكون الايثر شانل الا الا كانت الجهه الاخرى فيها اكتيف. بون بالنسبه للفورسي تقدروا تيستيوه هنايا من بعد. دونك تدير اون دونك تشانل جروب 1 مود دير في الجهه اون ودير في الجهه الاخرى اون سافا مارشي. فوالا اكزاكتوم وي. دونك الا بغيتي تخدم بالجيجا خصك تكونيكتي هنا في الجيجا. داكور دونك هنا نقدروا نكريو ان اوتر ايثر شانل بالجيجا. دونك نقدروا نكريو ان اوتر ايثر شانل ici. Donc on peut faire conf t interface range G01 jusqu'à 2 switch port mode trunk channel group 3 channel group 3 mode نديرو ليه on هذا. فوالا وفي الجهة الأخرى donc enable conf t interface range G01 jusqu'à 2 01 jusqu'à 2 switch port mode trunk channel group 3 mode on. دونك هنا خدمنا بالفورسي فورسي. دونك في الجهة درنا on وفي الجهة الأخرى درنا on. دونك ميمكنلياش نخلطها. داكور ماشي نجي ندير ديزيريبل في الجهة ونبغي ندير on في الجهة الأخرى ما خداماش. دونك ديزيريبل لا اوتو اكتيف باسيف ولا اكتيف. درتي اون في واحد الجهه ضروري في الجهه الاخرى دير اون. داكور دونك اون بو تيستي هنايا شو اذر channel summary. دونك شو اذر channel summary. فوالا دونك فوي البور 3 البروتوكول ما خدامش بروتوكول باسكو سي فورسي وداخله فيه الجيجا مع الجيجا. بيان سور كيما قال فوتر كوليغ ما نقدروش نخلطوا ما نقدرش ندير جيجا مع الفاست سي امبوسيبل خصهم يكونوا دو ميم تيب. دونك لا كونفيغوراسيون ديال لاك بي دونك كنديرو مود اكتيف ولا باسيف. دونك تا هو خصو يكونوا لي بور اون مود لي بور خصهم يكونوا اون مود ترانك. Donc les commandes de vérification qui show either channel summary, show either channel port channel, etc. Donc en général, c'est largement suffisant. Show either channel summary, نقدروا نشوفوا بها كاع les informations qui nous intéressent. فوالا دونك في الديباناج يعني الا درتي لا كونفيغوراسيون ما درتش الايثر شانل فين يقدر يكون عندك المشكل. غالبا غتكون نسيتي ما درتيش سويتش بور مود ترانك في الغالب ولا ما اختاريتيش المود مزيان. يعني درتي اوتو في الجهه ودرتي اوتو في الجهه الاخرى ولا درتي باسيف في الجهه ودرتي باسيف في الجهه. دونك هادو هما لي كا فين ما يطلعش الايثر شانل.